que tu es. Les fils de chiens sont partout. J'en ai marre des fils de chiens. Si j'avais le temps, je vous aurais tous mis derrière les bancs. C'est juste que j'ai pas le temps. Je suis mal bien. نحبك انا تان بيبي. قلقني دوكا واحد تستحينا راه. ما شاء الله t'es trop belle. Merci ma vie. Thank you. Immédiat les dalles. Comment ça? داري؟ تسحينا راه. Je m'en fous. Je crois que ça me choque. Je m'en fous. Je m'en fous. Salut Nassi. Coco coco. كي ça va؟ ولا ما تستحين. انا تاني نحبكم بيبي ولا. بصح بيبي بتقعدوا غير ça va ça va. احكوا لنا الصوالح واش هو صار جديد. Qu'est-ce qui se passe. ايوا ايوا يوجد قيمة كندير القاعة كذا يمكن بالك تقدري تباني العزيزة. في اين اي بيبي لاف نيو تجدي هنا حفلة قد الارض. نمي ادعي لجدي باش ان شاء الله يا عمري حاله مازال عندك جدك ربي يطولو في عمرو يا عمري. شحال حاله حاله. عربني لولو jamais حسيت بهذيك العفسة تاع الجد ولا الجدة. قولي والله. Je te jure les grands-parents تاعي تاع بابا ما نعرفهمش، je les connaissais même pas. تاع بابا كيف تاع ماما كيف كيف عرفت بك معني quelques jours وماتت وسلام. Je suis désolée pour toi, chérie. أنا si أنا كانت عندي جدة جدي ils étaient tous fiers de moi. أنا جدة أنا دفنتها الله يرحمها ويوسع عليها. Non, non, je suis pas avec Lara, je suis avec Tommy. سمعتي واش صرا نوميديا؟ Non bébé واش صرا؟ دعينا نطلعو ال semestre، ماشي بدعاويه mais bébé لي يطلع ال semestre. ولا بالكم شوية قرايه شوية قرايه شوية copiage شوية. لا لا واش لا لا قراو قراو. حمله خكمت حمله. Trop chanceuse ta copine de l'avoir. أكيد تسمعي تومي. Elle m'a dit que tu es trop, elle t'a dit que tu es trop chanceuse كي أنا صاحبتك. Bah ouais نتوما ما تعرفوهاش في الصح. ما يعرفونيش. انا بس من داك نحب نقول لهم. قولي لهم شباب خلي. واش حبيت نقول لكم؟ نوميديا ذا شو. نوميديا comment être forte. Ça on le devient bébé. On devient. On ne n'est pas forte. لازم تجوزي. تجوزي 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 ومن بعد خلاص. بعد تولي forte que tu le veuilles ou pas. De toute façon la vie, الجزائر surtout, tu te rendras forte que tu le veuilles ou pas. Ne te soumets pas. حاجة ما تخلعك. Info des Z الزول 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 العالي. حابين نجي نعيش شكون؟ كل هاد les dédicaces c'est mon rêve. واش نغني لكم يا bébé؟ سلام نجات وحشناك. انا تاني يا bébé. تموتوا على قاسي قلبك قاسي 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 تي قلبك قاسي رضيتي وعايشة la vida وانا مدمرني ال passé وعايش بالتنهيدة دايرة حفلة بهواسي حياتي عنوان القصيدة normal عايشتها و normal وسحورها اللي رشاني وانا زادم بالنية بابورها لساني بريشاكو فيا معروفة. نيمي متخرجوا ال bac mais je rate pas les stories. خاطر كان زاد العناية نروحي تقراي. انا je suis là je vais pas partir. نيمي joyeux anniversaire رجا. Happy birthday يا عمري. راحي تسلي راه أدنى. علاش راكي دي ذنوب وتغني؟ معليش الزينة ياك ذنوب ليا ماشي ليك. وانتي واش راح لك؟ اتنداغن كاع عندنا ذنوب mais bébé با كل واحد وذنوب تاعو. هذا ما كان شغل من بالي زعما تخوفا عليا اللي تقولوا لي هكا ولا ما فهمتش. غني لي يا اختي ادمان. شتي الاغنية شحال شابه. ما كانش مستغلها بزاف الغنية. Mimi, mon fils t'a envoyé un morceau qu'il a joué, tu lui as jamais répondu, il t'aime beaucoup, il a 9 ans. J'ai pas lu. تنحي لي ضيقة الخاطر يا عمري، ديما راكي تهبلي. داتها الدنيا، داتها، داتها الدنيا، الدنيا. قولي ل mon petit انيسو bébé bébé نغاي bébé بانومي فلان. واش الاغنية تاع فلان؟ تنساني انا ما شكيتش راح تنساني. C'est notre chanson bébé et moi، هاد الاغنية on l'adore. تنساني. Le jour où j'ai perdu mes parents, je suis désolée، الله يرحمهم، الموت ولات normale، la famille ولا راحت لي الطاقة الإيجابية فيني. T'as vu كي قريت بلي elle a perdu ses parents، j'ai absorbé الطاقة تاعها. خدودك شابين، شكرا. سولو أغنيات نعدل نسمع فيها. السلام عليكم. La dernière chanson وقلب الكليب تاعها وهي قريب تخرج على سبوتيفاي. صحة عيد الأم. نمي السلوف والرجال تاع الصحراء مخدامين خويا، ماهمش عندي في ال live. غني لي bébé d'amour. Ouais، سمنت، t'as vu، normal، donc je reprends يا دنيا. نومي c'est pour quand؟ قريب ماما. نميديا جاوبيني، انت متزوجة في رأيك؟ قولي دليلة please baby. ولا اتسونا الى نسنة تسنر سيلنا كش ناسين كي ذرا. لا bébé خلاص نروح. Any question؟ Rien du tout. ما بقاش خلي ما نهضرش انا على هذاك ال sujet parce que نتحمس et je risque de brusquer beaucoup de personnes، donc نميديا نخطبك لخويا. ايوا انا غزهري كنا مديسر. Bonsoir. Je vous aime aussi. أقلت شنو؟ شو فهمت شنو؟ أوريلي ولا مزريغ؟ تشربي كولون des tisanes عمري، je prends une tisane à jeun. خسرت JSK مع MCA، معليش، les groupes تاعنا نحبوهم كاع. انتني نحبك. Nomidia, tu as des problèmes avec la police؟ Non, je n'ai aucun problème avec la police. تحية للأمن. واش من problème؟ Quelle beauté. Merci bébé. Jeudi tu viens ماما، j'ai hâte. عمتي الصغيرة مين ولا ما تحشم. الباك نيميديا، الباك روحي تقراي bébé d'amour، ما تقعديش تشوفي فيا. انا قلت لك مش من بعد تقول لهم كنت نشوف نيميديا، واش حتقولي لهم؟ bébé d'amour خرجت غنية، ما رحتيش الحفلات؟ ولكن non، ما رحتش، ما رحتش، dommage. نحبكم انا تان bébé. انا نروح. شكون نبلوكي لينا؟ Je m'en fous، je bloque pas، خلي كل واحد. انا عندي la liberté d'expression، ça me touche pas، ça me passe par là، je m'en fous. En plus ils sont tous gentils. Je t'ai pas vu sur Paris، j'ai raté. ما طولتش، قعدت 3 jours وهبط. روحي الزينة، ما طولتش bébé. J'ai changé mes cheveux bébé parce que j'en avais marre. نميديا صح زوجت. وين متكبره؟ نبعث لك في ال privé ما تقولي ليش 7 ملايين ما bébé عندي، كيفاش نعرف الا بعثتي لي ولا لا؟ لا، je dois accepter. Jamais عمري لا كنت متكبره في حياتي كاع. ما تكبرش باش ربي يعليك. خلاص نروح ما bébé. سامتين les lives، je vois pas pourquoi. ما جاش التسليم والاستلام ديال الايفون. ديتهم، نجيب لكم les iPhone باش نديهم. ديتهم mes bébés، ديتهم les iPhone. تمسخرت، تمسخروا بيا. درت الاخر وبعثت لهم و les photos. انا le plus important pour moi c'est que باش ليكم، pour vous faire plaisir، ماشي باش تورو نديرو. عندي les photos، دوك نبعثه لكم تشوفوهم كيفاش داو الايفون. يا يما ندير les iPhone باش نديهم، ياك من عندي انا. واش راح ندير بهم لو كان ما نديكم 10 les iPhone؟ نفتح taxiphone؟ لا، انا جيت وانت رايحه. Les noirs, c'est des monsters. Ils sont pas à moi, ils sont à Milo. كوميديا، نحبك كوميديا. نونو ما تروحيش. مالا هيا نديرو sujet شباب ما بين نكسرو فيه. لا لا، ما تروحيش يا عمري. مالا هيا نديرو sujet شباب. روحي احمد بلع، déjà روح السياكان تموت تموت في الخلل. نحبك انا تاه. Je te laisserai jamais, je t'abandonnerai jamais. Ma copine qui fait une déclaration à son chien. Tu dois te marier, toi. Tu dois te marier. Tu dois vraiment te marier. Arrête de faire tes couscous. Un conseil pour la réussite. Réussis. هاني زدمي اختي، الله يفرحك. Comment ils acceptent le visa de France؟ Tu fais ton dossier. أنا j'ai pas fait France, j'ai fait Grèce. Non, j'ai fait Italie. Parce que la plupart, la France, la plupart, c'est refus. Si ils arrivent l'Italie, franchement, ça a marché. Merci, Jordi. T'es en Algérie؟ Ouais, je suis à Alger. نوميديا بنت كازا؟ Non non، انا بنت تيزي. طولك شحال شابة؟ متر و63. نيفك ملبز كم جا مكدود، كراك تهبلي. مزية مانيش نهبل يا bébé. لا لا، نيفك مكدود. ملبس. ما كاينش واحد يعس النيف خدي. لا لا، صح، جاي شوية ملبز هنا. خرجت. Non mais صغير، انت ما عندكش نيف. خرجت الجدة يشبحك ذبح location en dehors de soi. شارك نتا ايفون تاعك، خرجت في القرعة، ما بعثولي والو. Oh, comment ça؟ ما تمسخرش بيا s'il te plaît، parce que نقدر نعيط l'équipe تاعي، نقلبها عليهم. ساكن الناس خدامه زواوله، خلينا s'il te plaît، ما تمسخوش بهادشي، parce que ولا نعيط لهم كيفاش ما لحقوش، كيفاش هكذا، كيفاش هكذا، donc خلينا. نوميديا شحال توزني؟ Bébé bébé، واش بيكم؟ نوميديا شحال توزني؟ نوميديا شحال طولك؟ نوميديا هيا شويه، respectez-moi mes bébés. هنيك عيني يا عيني، الله يعيشك. واش كاين يزينا الواحد؟ نوريك في ال live، تحبي ال live؟ اه pardon. انتي مسكينه. لا لا ماما. ما ما تخافيش، ما تخافيش. تخافيش. Cousine, oublie une cousine. Quoi؟ Non non, fais pas ça. ولا غير يخطبوا يا خديجة. قولي ça va pas. Tu te prends pour qui, toi؟ Tu peux pas. غني لنا. Ton parfum est super bon. Merci, je sais. هايل هايل، ce que je porte est incroyable. خلاص. الله يبارك زين دينا bébé، نروح انا. ولي ويعشقنا الزين. ايه، طفالي التليفون يتشارجي ونجي. بنت خالتي تغالب فيا بلي عندك طفله ولا non؟ كيفاش انا عندي طفله؟ زعما j'ai un enfant؟ Pas encore, non. Quand j'aurai un enfant, je vous le dirai. Nimi تحيا انتي، merci maman. C'est quoi le côté, les côtés d'être influenceuse؟ Je suis pas influenceuse, je veux pas être influenceuse, mais c'est bien, c'est bien d'être influenceuse. Faut juste savoir gérer. Je crois que ça vient aux personnes les plus fortes. Faut être fort pour être influenceur. Être attaqué par tout le monde. À chaque fois تصرا problème, les influenceurs. مساكن ضل يدوروا عليهم، انا يغيظوني. لما انا نروح في انا رايحه في رجلين dans tous les cas, mes bébés. Dans tous les cas رايحه في رجلين. مع les artistes رايحه في رجلين، مع les influenceurs رايحه في رجلين، مع les footballeurs رايحه في رجلين. كل قضيه كاين اسماء. C'est courageux de passer un message pour la Palestine en plein Paris. Ouais, c'est très très courageux. Parce que في الجزائر ما يسمعوناش. تسمى quand j'ai eu une occasion باش نكون باش تقدر يتسمع صوتي، يعني صوت تاع الناس اللي تقول لي قوليها. الصوت تاع mes bébés d'amour، تاع ال public تاعي، je l'ai dit. Et c'est ça, c'est d'être dans le côté تاعهم et le dire Free Palestine, hein. Il faut le dire. Moi je l'ai dit. Peut-être que j'ai risqué quelque chose ou quoi, mais Franchement, moi je m'en fous. Moi, ma vie, elle est faite. Moi, mes chansons, ce que j'aime faire et tout, je le fais pour moi. Donc, quand on peut dire حاجة ونلحقوا, parce que هنا ما يسمعوناش. Comme sur Instagram, comme هكا ولا يبلوكيو لك l'accès, ما تطلعش les vues ولا عفسه, puis c'est tout. Par contre, كي تكوني عندهم وتقوليها يسمعوك بلا جدهم. يومي هطلعيني مالكي وين طلعك؟ خصني 2 ملايين نخلص بها كريا تاع الدار. Numidia, t'es ma grande fan, bébé. Oui, bébé, je suis ta grande fan, عمري. قولي نحبك شروق، نحبك شروق. هيا mais bébé, j'y vais أنا. Je veux toujours être forte et suivre l'objectif et que Dieu soit toujours avec moi. Dieu sera avec toi, que tu sois forte ou faible. Moi, je te le dis. هيا حكم. Oui. ايش اغنية تاعك؟ نميديا تحبي الشاب الجزائري. ولا غير اطول live درتو في حياتي. Ça fait combien de temps انا live؟ Je t'aime, je vous aime aussi. نحبك احبك كذا نحمل اخونا bébé. Non, les petits gamins. Allez, du que j'en ai marre. C'est cool. الواحد كي يدير live, ce qui est bien, c'est que تنطفي ال compte. خلاني نيمي بعد 10 تاع 4 سنين. Toi aussi, 4 ans, c'est beaucoup, hein. ما تطولوش mes bébés والله. Mariez-vous directement. عرفوه تخطبوا تزوجوا. هادوك les relations طوال هادوك et tout ça, ça sert à rien. تولي une routine ومن بعد ça servirait à quoi تتزوجوا؟ C'est pareil, sauf si l'amour est fort fort fort. Mais sinon, هادوك les relations qui durent à chaque fois 4 ans, 5 ans, 7 ans, c'est de la perte de temps, surtout pour une femme. Faites attention. أنا نكبروا حنا ماناش نصغاروا. Dis que la peur, je dis rien. Je t'adore, bébé d'amour. Moi aussi, je t'adore. صاحبتك قبيلية؟ Non, algéroise. تقبيليت. تقبيليت. داين اويد امان. انا قص نض الشماتة اويد امان. اويد bonne fête des mères pour tata. Merci الزينيو. ميرسي تبحت. نحبك بزاف. انا تنحبك. نميدي علاه ما راحش تعيشي في الخارج؟ Jamais. Pourquoi انا نعيش في الخارج؟ Non, je vais en vacances, je vais travailler, je reviens. La vie en Algérie est meilleure. Le climat, l'investissement, tout. الناس رحمة. Je vous le dis, même si c'est vrai que صعبت شوية الحالة et tout ça بين الناس وكاع، بصح تشوفوا لهيه كيفاش صعبت كتر. Je sais pas. Moi, pour l'instant, je ne veux pas vivre hors Algérie. Non. Pourquoi je laisserais mon pays, moi؟ علاش مسكينة الجزائر؟ تغيضني. تغيضني الجزائر، ما نقدرش نخليها. تونس، j'adore la Tunisie. نحبكم بزاف aussi mes bébés. غني solo. Je voulais que tu sois dans mon cœur. Je voulais de toi pour la vie. Je pensais vraiment à me ranger, mais dans tes yeux je me perds. Raconte-moi ton passé, je sais que t'es pas seule. J'ai soigné mes blessures, j'ai gardé que ma haine. Même si les fleurs ont fané. كي راكي؟ جاوبيني لاباس؟ قولي اسمي وردة. وردة. ايه bien sûr عندي الحق bébé، ما نقدرش، لا ما نقدر. Je pars en vacances, je pars travailler, mais نعاود نولي البلاد. ما نقدرش. انا je suis pourtant normalement صح نروح انا. Mais non. ولادي علاه نروح منها؟ الا رحت انا واش معناتها؟ Non, je veux pas laisser mon pays malgré كاع les défauts اللي كاين فيه. كاع les pays عندهم les défauts، بصح بتاعنا، بصح les défauts تاع ال pays تاعي انا معليش نحملهم نستحملهم، ما نخافش منهم. Je suis là. لا رحتي انت نروحو كاع. وين نروحو؟ لازم نجو. ماركيتو بلي الناس كاع بلي y a un retour، الناس راهي تولي للجزائر، الناس تهضر بزاف على الجزائر، ils mettent les chansons تاعنا، يلبسوا اللبسات تاعنا، راهم يجوا لهنا بزاف en vacances les touristes. الجزائر راهي trend mes bébés، ولا راهي en trend. والله لازم برك حنا نمدو صوره. يحبوا يجوا الجزائر. ايه، لازم حنا نمدو صوره شابه برك، ولا غير الناس ولا تحب تجي للجزائر، تشوف الجزائر هادو c'est quoi، يعرفوا les goûts تاعنا، يعرفوا النيف تاعنا كيفاش داير، يحبوا يقولوا 1 2 3 l'Algérie، ils adorent dire ça. Oui، انواوي دي مزيغان. اه oui، دي مزيغان. الناس اللي خرجت من الجزائر كامل فرج عليها ربي. لا لا اختي، كاش منها. ربي ربي يفرج partout. استغفر الله يا ربي، وش بيك؟ ربي يفرج كاع على عباد المؤمنين. علاش يفرج بالبلايص؟ خا وش بيكم؟ عباكم واحد التخمام، وش بيك؟ هادي هي الدنيا mes bébés، طيحة طيحة ونوضة، طيحة ونوضة وخلاص، وهي كي وجاية كيما هاك. نحبك انا تاني. زيد، واش راكو حابين نكسرو؟ هيا باش نروح mes bébés، عييت. ازول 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 ازول. هيا mes bébés، je vous fais de gros bisous، تهلاو لي في روحكم. هاو قريب الباك، قراو. هاو عندي الحريق. Nous allons accueillir tous les touristes. Eh, faut faire bonne image. Faut vraiment، parce que الناس هيجي للجزائر دوكا، تحلبوا لها كاع الجزائر، وكاع الناس تجيت و les Algériens يحبوا يعرفونا كيفاش دايرين، est-ce que صح كيما ناس تحكي علينا. انا نروح jamais. بخير انت كي الدنيا تعرف وين تدينا. بلاك راني نهضر بك يا mes bébés. روحي انكي، اني رحت. نوميديا تحبينا ربحينا ايفون يا bébé. عييت، نربح ايفون باش من بعد اللي ما ربحش يقول لي وراي المصداقيه. تغيظني عمري انا. واش حندير انا ب les iPhone لو كان ما نربح لكمش ليكم؟ جوال نوميديا avant que tu partes. واش بيهم جوال؟ واش بيهم جوال؟ جوال pour moi sont les meilleurs à Alger. هما بيوتي كود، بيوتي كوين، ميرا، ميدو، شكون تاني هاد bons coiffeurs، mais je préfère منير. نيمي s'il te plaît، راحو direct دورا دورا في ال compte. تتابعي في مسلسل دموع الويا. Merci bébé. Allez mes bébés، je vous fais de gros bisous. ما يا mes bébés، دايرين نربح البي ام. البي ام ماشي بدعاوي اللي يجي bébé. نوميديا بغا واش ما تهد الدلع هادي. Bravo pour Planète Rap، merci beaucoup. Il a fallu que je le dise, c'était chez eux. Alors, mon bébé تعيشي pour ma maladie chronique. Qu'est-ce que tu as, chérie؟ بسم الله عليك. Viens en privé. كي نشوفك تفكر سباغيتي. J'adore les spaghettis. البغال Ahmed, je vais te bloquer. T'es un petit, mais arrête, mon petit cœur. Allez, tu es pas gentil avec les gens. J'aime pas vous bloquer. صح برك كان الصح. علاش ما تقرايش كامل les messages؟ Bah parce que je peux pas. C'est trop d'informations pour mon cerveau. نولي نبوغي. مقداش تتزوج؟ ايه، جاوبني نمية. Quoi bébé؟ هاكو تسقسوا لي على الطول تاعي، على الكيلوغرام تاعي، وقتاش تزوج، وقتاش ما تزوج، وقتاش الاخر. غير تقرعي جايو قولوا لي عفسه مليحه. عماد كاينه عندك الحق، الله غالب انا حنين. Le drapeau تاع المروك، OK. واش حابه تسمي ولادك؟ ال premier كيما بابا. Il y a des gens, franchement. Allez, je vous fais de gros bisous, bébé. Je suis fatiguée. نوميديا cute. T'es la plus belle, t'es la star bébé. Merci mon gars. نحي المكياج. No. شحال جبتي الباك؟ 11 ولا يقول كي نسيت شحال جبت الباك ولا ما جاب الباك. في vraiment كنكذب sérieux. ومن بعد اللي قراو معايا ولا سيدة بابا ما زيديو. T'imagines نقول عفسه في live، نقول في story ونكون ندب عليها تبديله c'est fini. Donc j'ai mon bac, j'ai fait de la musique, j'ai fait de l'art, j'ai une entreprise, j'ai fait tout الحمد لله. Je tout fait. الحمد لله. أحلى نومي زمان الله يخليك. J'ai beaucoup de crises quand on doit quoi. Crise c'est très difficile. قبايلي اصلا نعتلكم. اصلا نعتل واش معناتها؟ نميديا ولا نموت عليك انا تان ماما. خالتي قعدت معاك في ال CEM نميديا. Ah oui، خالتك قعدت معايا في ال CEM. شبه نميديا انتي تشبهي لهادي. فخاز سلام. خلاص mes bébés، bye bye. ما تقولوش كاع sujet شباب نهضروا فيه، ما نغنيش قبيليه. وكي demandيو لي عفسه mes bébés، قولوا لي s'il te plaît من فضلك ماشي نحي المكياج غني قبيلي. انا هكا تجيني شوية تاع الظرافه. ميمي ouais tu as de l'amour qui vit de Dubaï. Attends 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 ma copine et Chichi tu es la meilleure. Oh mon bébé je t'aime Mimi. غنية غد الصحراء للشاني سحورها للشاني. علاش سمنتي؟ هيا دوكا هادي question. هيا قولي انا est-ce que c'est une question؟ Merci private، يعطيك الصحة، c'est gentil، ça reflète que ton éducation. تروحي الشباب I want to lose. Ah ouais, I don't wanna lose my mind for love. Je fais des bisous. Merci chérie. Bébé راح يهبلوك tu as pas l'habitude. Oui. تشبهي لخالتو نومي، j'espère qu'elle est belle. Love you. La Numi. Merci maman, c'est gentil. سمنت. Eh je sais. Comment trouver l'amour en 2024؟ بالدعاوي. C'est quoi la référence ton rouge à lèvres؟ Sephora 01 ma cœur. Numidia Wassif, je t'aime, je suis fan de toi. Ça hack ma bébé. T'es trop belle purée. Merci maman. Numidia, اشو تخدم تشميني؟ اخدمك سكسو. ضحكتيني بيبي. نويديا نبغيك بزاف انا تاني. بركم ما تضربوا في les commentaires، انا قلت لكم ما نفتحوا live باش نكسروا نلقاكم تضربوا في les commentaires. Vous êtes sérieux؟ ما نلقاش واحد فيكم يقول je t'aime نحبك oui خويا سلام، غير تضربوا تضربوا. تموتوا على الداري bien mes bébés. بركاو وجهك سمان بزاف وشعرك هكا ماشي شباب نومي. يا عمري واش ندير انا، يا عجبتني روحي هكذا. وجهي هايل مسكين. انتي افضل ما في الجزائر. Merci maman mais je crois pas. Bisous mes bébés, je dois partir. Ta voix est différente. Pourquoi bébé Mimi؟ Alors quoi ma voix؟ J'ai la voix rock and roll. دبزو دبزو. Non علاش يدبزو علاش؟ خلونا انا نقول لكم هاد la semaine خطوكم كامل من les idées négatives كاع. شفتو وين تشوفوا la négativité كاع روحوا كاع روحوا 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 روحوا. نميتي نحبك نميتي نموت عليك تطلعي ال moral. براهيم واش راك دير؟ راك تدي في les followers تقول لهم روحوا عندي ديروا live. راك تنافيكي les followers عندي او يقول لهم دابا 21 روح. ها ولا مالها تستحيل. راني نشوفها وين في les rendez-vous 21:45 نتلاقى. والله زينو او قاعد مصباح ويداوي متفلي rendez-vous. اربع العشية نجو كاع لل live. عبد الحق، واش بيه ال bijoutier؟ قالوا لي ما خلاتكش، فهمت علاش؟ هذه سمانه بدات، هذه سمانه بدات وخلاص. وراك وحده لا. Bonsoir Média. Bonsoir. Aïe, mes bébés, je vous fais de gros bisous. Bye bye. قالوا لي ابراهيم واش؟ اه j'ai pas compris. لا لا، انا راني عندها. ما شاء الله، ما شاء الله. Merci bébé، يعطيكم الصحة. هذاك رجيت نمرة تومي. من القعدة هذيك يا bébé. من القعدة. Love you، bye bye.